يجيك واحد يقول لك ليش تحب العماير؟ اول شيء العماير انا حافظها، يعني شكو تحركات بالعماير انا حافظها، استاذ بيها. المهم دول هنا team هيك بسيط، اول شيء اثنين والثالث مالتهم، وهنا جيت قتلته. طبعا هاي اللقطات كلها ب game واحد. العماير لعبتي. شوف هنا بشوا team، بشت لهم بالزلاجه وعاملهم لهم كم درجه عداب على صحباني، بس انا جيت بلعت من فوق. نو متواجه ويا صاحبي، نوكوا صاحبي. طبعا انا جيت كنت اتواجه وياهم، نوكت الثاني، نوب هذا فنشته، بقى الثالث. تعال خالي، نوكته همه. حافظ التحركات كلها بالعماير، واحب مواجهة العماير، اعشقها عشق. انا محمل البوبجي بس على مود العماير. شوف هذول ال team بالدبس، team خليجي بس هذا منهم عراقي. نوكته الثاني، نوكته، وعندهم بتسعينات وجاروشات. تعال خالي، ابلع. خليتهم هنا يدخلون دعاء الصباح، ثلاث knock هنا حجي. تعال ابلع. فلا احد يناقشني بحب العماير، لان بس الاساطير يحبون العماير.